السلام عليكم خوتي احبابي، سلامي لكم، تحياتي لكم مع الشاب صلاح، مع خونا ياسين ناس وهران. السلام عليكم. الله كي داير لاباس؟ والله الحمد لله. رسالة الناس بالك داركم ما شافوكش حبابك. والله الحمد لله يا ربي، رانا عايشين غاية، والله الحمد لله. رانا في باري، رانا غادا نطلعوا الليل، الحمد لله يا ربي. والله لا خيب البلاد، الحمد لله. كنا مغبونين في ديك البلاد، جينا هنا الحمد لله يا ربي، والله لا انا غاية. تجديد جديد طيب. واه جاي جديد هنا، عندي شهرين من اللي جيت، الحمد لله يا ربي راني غاية، والله الحمد لله خير من البلاد. المهم انا نقول داركم راك لاباس؟ لا الحمد لله راني غاية وما خصني والو، والله الحمد لله. عمي صالح تلاقينا فيك، والله لا نعم عمي صالح، الله يحفظك عمي صالح، بارك الله فيك عمي صالح. يحفظك يا عمي صالح، ربي يسترك والله. كما تشوفوا فينا الغربة هذه رانا فوتوا فيها وصاي والله. ايا وحده وحده وهذه، والله ربي يحفظك يا عمي صالح. وقول ولاد حومتي الوالدة وكاع، والله وصل سلامة يا فاميليا، ما ابويا خوتي كاع، والله ربي يحفظهم ويا ربي يخليهم لي. هذه هي اخويا، ربي يقدركم ان شاء الله. وصل سلامة ولاد حومتي كاع، جواريني احبابي اللي يبغوني كاع. الشيباني تاعي يسمح لي، الشيباني يا تهلاي، ما راني عايش غاية الحمد لله يا ربي ميمو. وهذه هي غربه كيما الحمد لله يا ربي ميمو. ربي يقدركم. الله يحفظك عمي صالح، بارك الله فيك عمي صالح، الله يفتح عليك عمي صالح. السلام عليكم.